يا دي الواحد نعسان قوي. ننام بقى. ايه ده؟ ايه المكان اللي انا قعدت فيه ده؟ يا بنتي وكنت دخلت المكان ده. طب انا اطلع منها ازاي؟ طب انا اطلع منها ازاي؟ ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ايه ده؟ انا ايه اللي جابني هنا؟ الله يخرب بيتك يا زميلي، شكلي كده هتصدق ان في عفريت بجد. الله يخرب بيتك. ايه ده؟ ايه الاصوات دي؟ واجرب ادخل المكان ده. ايه ده؟ هي دي اوضه